السلام عليكم. كيف ما وعدتكم في الفيديو السابق انني غادي نوضح لكم كيفاش تيتبنى القفز ديال ال séparation بهذا الشكل. ها هو اللي وريتكم. ها انتم كنا وريتكم بان ها هو المحيط ديال ال séparation كلها. هنا فين تجي ال séparation، ولكن هذه هي الارضية لتحت الساس ديالها. Alors فيها هاد les trois côtés ومثقوبين باش يكونوا السلوكه واقفين، وهذه الارضية ديالها. ها هي درت السلوكه ركبتهم، ها هما جاو encastrés كيف قلت لكم، وسديتهم بالقفوله ديالي جوج او ديروا حتى ثلاثة اللي بغيتو نتوما. من بعد ها هي الارضية. دابا غنبداو في العقيق. ناخذ مثلا جوج ديال العقيقات صغار نركبوهم هنايا في هذا باش يعطينا ال niveau شي شوية عالي باش يمكننا نديرو السرير. هنا ها هما جوج ديال العقيقات باش يتهز واحد شي شوية، واحد نص سنتيم السرير. عاد غتجي هاد la barre هادي هي اللي فيها هنا راه هي encastrée باش ما يهبطوش السلوكه. شنو اللي غادي يهبطوا؟ غيهبطوا جوج سلوكه ديال séparation اللي غادي نقطعوا من بعد هاد العود على جوج حتى يهبطوا السلوكه جوج. وهادو ديال l'extrémité هما هادو. ها انا غنزلهم كيف تتشوفوا، ها هما. ملي غادي ينزل هذا غيعطينا l'espace. هاد المساحة هي اللي غادي يكون فيها حاشاكم ديال الفضلات، ويكون فيها ال coulisse ديال السرير، وغيكونوا فيها المعيلفات. دابا هذا هو بلاصة المعيلفات، ها هي معيلفه من هنا ومعيلفه من هنا، وال séparation هنا الوسط، وهادو هنا اللي مثقوبين encastrés هادو ديال اللي غيتسدوا. هنا غيكون الباب الاول لتحت، وعاد l'étage الثاني اللي غادي من بعد نطرقوا ليه هو اللي غيكون فيه جوج البيبان الفوق. Voilà دابا يمكننا نديرو العقيق ديالنا. غندير لكم صف واحد باش تشوفوا كيفاش غيكون. ها انتم كيف قلت لكم هنايا. دابا خدينا le choix ديال العقيق، ها هو ديال العود مخروط. وصلنا للنص. الا زدتو هاد العويدات جوج اللي غيجيو هنايا غادي نوصلوا للنص ديال الطبقة. الطبقة الاولى هي هذه اللي ذكرنا، الثانية هي هذه، الثالثة هي هذه اللي الفوق. ها هما دابا ملي غادي نكملوا 4 ديال هذا غنبداو نستفوا العود ديالنا. عندك هذا اللي عرض والطول. هانتوما دابا ها هما les quatre côtés درناهم بنفس العبار، فيهم تقريبا 12 سنتيم. ملي تيداروا تنديروا هادو هما الاولين، هادو اللي العرض ديال العرض ديال القفز. انا ما نقولش لكم شحال من سنتيم، يعني تيبدا العرض من 26 27 الى 30 على حسب séparation قداش. تركبوا هادو ديال العرض. احنا دابا في الطبقة الاولى تنصاوبوه. هادو بحال des poutres suspendues على عرض. ها هما تنعاودو تنديرو هادي اللي الكماله اللي غتكون encastrée مع هاد السلوكه، وهادو اللي هنا وهادو اللي هنا وال séparation هما هادو. هاي ها ال encastré هذا، ها هو encastré هنا، ما كاينش من هنا ولكن كاين من هنا، غيتلاقى مع هذا. نركبوه، ها هو هاد الاخر من الجهة الاخرى ديال الظهر ديالها باش نبنيو الطبقة الاولى ونسدو عليها، باش نديرو بحال غنديرو الضاله. دابا عاوتاني غادي نديرو العقيق بحال هذا او شي زواقه اخرى هنايا باش نبنيو ونسدو القفز ديالنا، باش عاد نديرو المعيلفات ونديرو المسائل. هانتوما اخواني واخواتي، هنا فين خلينا هنايا المعيلفه، ها هما المعيلفات ركبناهم باش يبقى لنا هاد l'espace هو اللي غادي نخدمو فيه من بعد. السرير هنا والسرير هنا، لان séparation وهذا ديال الفضلات من هنا ومن هنا. قبل ما ندوزو ليهم من بعد المعيلفات تنركبو هذا اللي في الجنب، السلوكه اللي في الجنب. ملي تنحطو الكادر وها هو درنا العكايف وخدينا هذا الحد ديالو العلوي ديال الفوق، هو هذا ال niveau ديالو للفوق بحال سديناه، ولكن ما نسدوش، خاصو ما يتسدش، يبقى ها نتوما محلول، ها هو بقى محلول ما يتسدش. غير تناخذوا عليه العبار ديال السلوكه وتنقطعوهم حيت encastrés مسدودين. ها هما ركبناهم، ها هو ركبنا الجهة الاخرى. من بعد غادي نركبو ديال الفوق، ها هو بالتاج ديالو الفوق، ها هما بديت تنقطع دابا في السلوكه. منين نركبو هذا ديال الفوق عاد باش ندوزو ديال الظهر، السلوكه ديال الظهر، ومن بعد البيبان وهذا السلوكه ديال الظهر، ونديرو ال coulisse من هنا ومن هنا. ما حدنا باقي ما سديناش هاد الجهة ديال اللي فيها البيبان باش ما يتسدش علينا، حيت غنخدمو هنا ال coulisse. ال coulisse حيت انا تندير السرير تيخرج والفراشه تتخرج. اما اللي بغى يدير fixe هذيك راه مع البناية ديال السرير، مع البناية ديال السلوكه تيدار السرير fixe. ولكن fixe انا ما تنصحش الناس به، لان تيصعب النظافة وتيصعب بزاف د الحوايج وتيجمع حاشاكم الفضلات على السلوكه وهذا. اما السرير الا كان تيخرج تيسهل عليك المأموريه باش القميله ما تكونش بواحد العدد كبير وما تستعمرش القفص. هانتوما دابا هاهما ركبنا هادو المعيلفات، ها هي بلاصتهم ركبناهم، حتى الاخرى كذلك، الاخرى كذلك ها هي. باقي ما درتش لهم العقيقة، ها هي، ها هما بلاصتهم. هادو المونجوارات، اما المعيلفات راه شفتهم قبيلة ركبتهم. دابا تيبقى البيبان غادي يركبوا بحال هكا، هاد السلوكه غيتخشاو هنايا حيت البيبان ركبناهم. ها البيبان الاخرين هنايا ياك، ملي غنركبوهم ها هادي حتى هي قلت لكم ها هي خلينا ليها بلاصتها. ها هي الاولى ديال هادي ديال حاشاكم ديال الفضلات تتمشي coulisse. ها الاخرى ها هي، والسرير ها هو بالنقشه ديالو، حتى الاخرى بالنقشه ديالها اللي قلت لكم. ها هو تيمشي coulisse، ها هو الاخرى حتى هي تتركب بلاصتها، كل وحده بلاصتها. تيبقى جوج ديال السلوكه هنايا خليناهم متقوبين حتى لتحت حتى للفوق، هادو هما اللي غدوز منهم ال séparation. ملي غادي نوقفوهم ونزيروهم غادي نفتحوه هنايا بالمنشار رقيق، وهنا كذلك وهنا كذلك. هاد الثلاثة هادي لا، الفوقانيه لا، وهي السكة ديال هادي اللي قلت لكم، ها هي تتوجدوها coulisse وتتركبوها في هاد البلايصه بحال هكا بحال هكا. هي دابا ما يمكنش تركب، خصها تنفتحوها هادي حتى الاخر. المهم تتوجدوها، ها هي شفتوها فيها السلك وفيها البلاستيك. ها البيبان وريتهم لكم. دابا تيبقى غير نركبوا السلوكه اللي هنا ونسدوا القفز ديالنا كله كامل، ونديروا الرجيلات في الاخر وال finition. وها هو سالا هذا القفز ديالنا موجود. خصو ال finition vernis ولا الزيت huile de lin على حسب ال client شنو بغا. ودرنا الدراقات ديال المعيلفات، صافي كلشي ناضي، كلشي ناضي يعني. هذا هي اخر مرحله، هي تسد هاد السلوكه، تركب البيبان، تسد هاد السلوكه ودير ال séparation، ال finition، الرجيلات، صافي. هاو كلشي قدامكم. من بعد تيعطي الديكور. دابا هذا ها هو غادي نركب. نتوما هانتوما تيعطي هاد النتيجه، هي هادي، ها هي قدامكم، ها هي بال séparation. حنا رجعنا la fin، ها هو تحلو هادي تتخرج séparation، ها هي ولا كله قبس واحد. ودائما هاد البليصه هادي ضيقه باش ما يخرجوش منها الطيوره. راه كاين اللي تيخليها واسعه، تيزيد واحد جوج من هنا، جوج ميلين من هنايا، راه تيخرجوا الطيوره. هادي ها هي réglementaire، صافي. من بعد تركبوا هاد ال finition كلشي كيف قلنا، نديرو قفيل هنا باش ما تخرجش هادي. دابا انا بالمقلوب، ها هي صافي، باش ما يبقاوش يخرجوا. تديروا هادي اللي قلت لكم، اللي ذكرناها النوبة الاولى، ها هي فيها جوج حجيرات هنايا المقنين ديال le bec، وتتركبوها في البليصه ديالها، كل وحده بجهه، صافي. ها هي، ها هي. وتنتمنى ان هذا يعجبكم بهذه الطريقة هذه، راه c'est facile، تبعوا خطوة بخطوه، راه يمكن لكم نتوما تصاوبوا القفز ديالكم ملي فيه séparation بالشكل اللي بغيتو، بالعود اللي بغيتو، بالسلك اللي بغيتو، حيت هذا بال inox. السلام عليكم، وتنتمنى لكم ان شاء الله التوفيق.